السلام عليكم. ان شاء الله غادي نديرو الدرس ديال لا بروبابيليتي. باش قبل منه هنا كاين دينومبرمون اللي هو التعداد. هذا درس كيقراوه في البريمير باك، ولكن سيونس باك ما كيخدموش صحاب ليكسبيريمونطال. وملي كيجيو للبكالوريا ملي كيبغيو يخدموا الدرس ديال لا بروبابيليتي كيلقاو ان بروبليم، يعني ما كيعرفوش ديجا شنو المضامين ديال هذا الدرس هذا. حنا ما غاديش نتعمقوا فيه، غناخذوا غير ليسونسيال فيه، يعني شنو خصني ناخذ في هذا الدرس هذا باش يمكن ليا نقرا الدرس ديال لا بروبابيليتي. صافي مزيان. دونك اول حاجه خصنا نعرفوا، راه ساهل، حاولوا تتبعوا معايا. دينومبرمون اول حاجه خصنا نعرفوا برومييرمون اللي هي ان فاكتوريال. غنقول دابا غير الحساب، يعني ما غادي نبرزطكم والو. ان فاكتوريال ركزوا معايا مزيان. شنو هي ان فاكتوريال؟ هي عاملي ان. داكوغ، كنجيو هنا مثلا عندي ان حداها واحد البوان ديكسكلاماسيون، هذه كتقرا ان فاكتوريال. صافي مزيان. ما تبرزوش بهاد الكتابات، راه كلشي ساهل وغتعلموا غير تحسب. ان فاكتوريال راه هي ان فاكتور دو ان موان 1 فاكتور دو ان موان 2 وغادي بحال هكذا جوسكا مثلا 3 فوا 2 فوا 1. يعني نبقاو نضربو في اللي قبل منه في اللي قبل منه في اللي قبل منه حتى نوصلو لواحد ونحبسو. هادي فورمول، ولكن انت ما تاثرش بهاد لا فورمول هادي. حاول غير تبع معايا كوم اكزومبل. عطاونا الاولى مثلا، ها هي عطاونا 6 فاكتوريال 5 فاكتوريال 4 فاكتوريال مثلا 3 فاكتوريال 2 فاكتوريال، عندنا مثلا 1 فاكتوريال، عندنا 0 فاكتوريال. مزيان. غنحاول نعطيكم اكزومبل بزاف باش تعقلوا عليها. 6 فاكتوريال هي 6 في اللي قبل منه، 5 في اللي قبل منه، في اللي قبل منه، في اللي قبل منه، ما نحبسش عند الواحد. صافي مزيان. هذه هي الان فاكتوريال. كنحسب هادشي كالكولاتريس. 5 فاكتوريال هي 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1. مزيان. 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1. 3 فاكتوريال هي 3 فوا 2 فوا 1. ديما كندير في اللي قبل منه في اللي قبل منه حتى كنوصل لواحد. 2 فاكتوريال سي 2 فوا 1. 1 فاكتوريال سي 1 حيت وصلنا لواحد. 0 فاكتوريال دي حاله خاصه تعطينا ايتيكال 1. صافي. بحال كنقولوا اي عدد اس كيعطينا واحد، حتى هنا 0 فاكتوريال كيعطينا 1. كل حاجه عندنا البراهين ديالها، حنا دابا ما كيهمناش. المهم تعلمنا نحسبوا الان فاكتوريال مزيان. غنجيو دوزيامون غادي نهضروا على لي زارونجمون بالعربيه اللي هما الترتيبات. لي زارونجمون داكوغ. هاد لي زارونجمون غادي ناخذ الحرف الاول كوم ابريفياسيون، حاجه بسيطه اللي هي هكا كنرمزوا ليها نوطاسيون ارونجمون دو بي éléments parmi n éléments، يعني ترتيبه لي بي عنصر ما بين ان عنصر. شنو هي بي وشنو هي ان حنا ما كيهمناش، عباره عن اعداد، ولكن ضروري خاص يكون هذا العدد اللي فوق اصغر من او يساوي العدد اللي لتحت. داكوغ. دونك هذه كونديسيون انيسيال، ضروري كونديسيون برينسيبال. بي doit être quoi inférieur ou égal à n. صافي واضح. ما يكونش العدد اللي الفوق كبر من هذا اللي كاين هنايا. صافي باش نكونوا واضحين. هاد لارونجمون كيفاش كيتحسب؟ دابا حنا الهدف ديالنا كيفاش غنحسبوا هاد لارونجمون امتى كيدار كذا. حنا جايين بشويه بشويه. نجيو لارونجمون الاول كوم اكزومبل. ها هما عطاونا ان اكزومبل. ناخذوا مثلا arrangement de 2 éléments parmi 3. ناخذوا عاوتاني arrangement de 2 éléments parmi 8. ناخذوا مثلا arrangement de 3 éléments مثلا parmi 5. arrangement de 1 élément parmi 4. ناخذوا arrangement مثلا de 4 éléments parmi 4. ناخذوا مثلا arrangement de 5 éléments parmi 6. صافي مزيان. نحاول نعطي لي زيكزامبل يعني الكافيين. arrangement de 2 éléments parmi 3 éléments. كنبداو بالعدد اللي لتحت، ها هو في اللي قبل منه في اللي قبل منه في اللي قبل منه غادي ناكل، يعني كتشبه هادي، ولكن الفرق بيناتهم هنا بديتي بثلاثه العدد اللي كبير فيهم، ها هو ديما العدد اللي الفوق كيكون صغر من هذا العدد اللي هنايا. لاحظتوا ولا قد ها هي 4 4. ها هي كتبتها بي انفيريور ايكال ان. قلنا هنا 3 في اللي قبل منه. شنو اللي قبل منه؟ 2. هاي عاوتاني في اللي قبل منه ولكن هنا غنحبس عند 2. علاش؟ حيت عندي 2 زيليمون، جوج العناصر، ماشي العدد جوج هو اللي غنحطو هنا، لا، حيت عندي 2 زيليمون، جوج العناصر، 3 في 2 هي شحال؟ هي 6. نشوفو هنايا
8 غنبداو بالعدد 8 في اللي قبل منه، 7 في اللي قبل منه ما غنحبسو. علاش غنحبسو عاوتاني؟ حيت عندي دو زيليمون، هاد الاول هاد الثاني، وما كنقصش بهاد الجوج هي اللي خاصها تكون هنا. فهمنا دابا؟ دونك دو يعني كتعني دو زيليمون، جوج العناصر، و7 في 8 بطبيعة الحال راهي 56. مزيان. A4 بارمي 4 غنديرو هي 4 في اللي قبل منها هي 3 في اللي قبل منها هي 2 في اللي قبل منها هي 1. هنا علاش حبست انا عند واحد؟ ها الاليمون الاول، ها الثاني، ها الثالث، ها 4. شحال من الاليمون كاين الفوق؟ 4. ها هما 4 ديال لي زاليمون. ولا لاحظتوا هادي راه كتشبه ليا 4 فاكتوريال. شوفوا معايا مزيان، 4 فاكتوريال هي 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1. 4 فوا 3 فوا 2 فوا 1 يعني يمكن لينا نقولوا 4 فاكتوريال. داكا كتساوي المساله هادي الا كان هاد العدد اللي الفوق بحال هذا اللي هنايا، يعني ا ان بارمي ان سي ان فاكتوريال. يعني هنا غنخرجوا منه واحد القاعده اللي هي هذا الشكل التالي. هاي ا ان بارمي ان سي ان فاكتوريال، هذه القاعده الاولى. ولكن عندك بحال العدد اللي الفوق بحال العدد اللي لتحت، ا 3 بارمي 3 سي 3 فاكتوريال، ا 2 بارمي 2 سي 2 فاكتوريال، وغاديين هكا. مزيان. ونحسبوا بطبيعه الحال شحال. نجيو هنايا ا 3 بارمي 5. ا 3 بارمي 5 هي عاوتاني غنبداو 5 في اللي قبل منه في اللي قبل منه في اللي قبل منه غاديين. علاش حبسنا عند 3؟ 1 2 3 3 زاليمون صافي. ونحسب. نجيو عاوتاني هنا 1 بارمي 4 غنبداو ب4 في اللي قبل منه، ولكن هنا ما غادي ندير حتى شي حاجه. علاش؟ حيت عندي ان سول اليمون، ها هو عندي هنا هو الواحد. صافي مزيان. يعني درنا عنصر واحد. هنا عاوتاني خدينا واحد القاعده واحده اخرى. ها هي ندير عاوتاني هنا الا عندي 1 بارمي 4 ولا 1 بارمي 5 ولا 1 بارمي 6 كيكون ديما العدد اللي كاين هنا. لاحظتوا ها هو 4. دونك الا قلتي 1 بارمي ان سي ان مباشره، ها قاعده. صافي معايا. نجيو عاوتاني لاخر وحده ا 5 بارمي 6 هي 6 في اللي قبل منه 5. معليش نحبس. علاش؟ حيت عندي 5 اليمون. يلاه درت جوج. 5 فوا 4 فوا 3 فوا 2 1 2 3 4 5. دونك عندي 5 اليمون. ونحسب. هادشي انا علاش درتو؟ راه كاين شي كامل في كالكولاتريس، ولكن انا علاش درت هاد اللوكور هكا؟ باش اللي خسرات ليه الكالكولاتريس ولا شي حاجه، الله اعلم، ماشي كنتفايل عليكم، وانما هادشي راه ضروري كيكون. يعني الانسان ما عمرو خدم كالكولاتريس عام على قدو، ملي جا بغا يخدم فيها لقى حجره بارده ولا المهم وقع شي مشكل. داكا. دونك هنا نكونوا متفقين، خص ضروري تعلم هاد الاشياء. الحاجه الثالثه اللي خصك تعرف عاوتاني هنايا تروازيام اللي هي لي كومبينيزون. داكا. لي كومبينيزون هنا خدمنا بارونجمون، هنا كومبينيزون هي نرمزو لها بالسي، يعني الحرف الاول سي. بي حتى هي بارمي ان. بطبيعه الحال خاص يكون ديما بي انفيريور ايكال ان. هذه القاعده ديال سي بارمي سي بي بارمي ان هي ا arrangement de p éléments parmi n élément sur p factoriel. هذه العلاقه يعني كتربط ليا هاد الكومبينيزون، كتربط ليا بين الفاكتوريال و لارونجمون. صافي مزيان. ساهل. حنا غادي نديرو دي زيكزومبل وغتفهم عاوتاني شنو واقع. اكزومبل غنجيو هنايا عندنا مثلا combinaison de 2 éléments parmi 4. combinaison de 3 éléments مثلا parmi 7. غناخدو هنا combinaison de 1 parmi مثلا 4. وهنا غناخدو عاوتاني combinaison de مثلا 3 éléments parmi 4. وهنا غناخدو combinaison مثلا de 5 éléments parmi 5. وهنا غناخدو combinaison ديال مثلا 2 parmi 3. صافي مزيان. ونخرجو حتى هي منها شي علاقات. دونك نجيو هنايا C2 parmi 4 قلنا راه هي arrangement de 2 éléments. القاعده arrangement de 2 éléments parmi 4 هادشي كامل على 2 فاكتوريال. لاحظوا مزيان 2 4 حتى هنا 2 4 غير بلاصه سي درنا ا، ولكن كنقسموا على 2 فاكتوريال. هاد الفوقاني فاكتوريال 2 فاكتوريال حسبناها تعلمنا عليها. هاي 2 فاكتوريال سي 2 فوا 1. صافي. دونك هادي الا حسبتي arrangement تعطيك هي 4 في اللي قبل منه. نحبس علاش؟ حيت عندي 2 éléments 4 fois 3 sur 2 fois 1. 4 fois 3 c'est 12. 12 divisé par 2 est égal à quoi? Est égal à 6. احنا خرجناها. مزيان. C3 parmi 7 نفس الهضره، هي arrangement de 3 éléments parmi 7 sur 3 factoriel. هنا تعطينا 7 fois 6 fois 5. علاش حبسنا عند 5
حيت عندنا 3 زاليمون، هادشي غنقسموه على 3 فاكتوريال اللي هي 3 فوا 2 فوا 1، ما كنحبسش عند الواحد، وكنختازلو 6 غنختازلو مع 6 اللي كاين هنا، 7 5 هي 35، يعني تعطينا هادي 35. مزيان. C1 parmi 4 هي arrangement de 1 parmi 4 sur 1 factoriel. صافي مزيان. و A1 parmi 4 القاعدة اللي قلت لكم A1 parmi n c'est n، يعني A1 parmi 4 c'est 4، يعني تعطينا هادي 4 مقسوم على 1 فاكتوريال هي 1 c'est 4. مزيان. C3 parmi 4 هي arrangement de 3 éléments parmi 4 sur 3 فاكتوريال. ركزوا معايا مزيان. هنايا غتعطينا عاوتاني 4 في اللي قبل منه 3 في اللي قبل منه، علاش حبست عندي جوج؟ حيت عندي 3 زاليمون، غتقسم على 3 فاكتوريال اللي هي 3 فوا 2 فوا 1، ما حبستش عند واحد. هادشي راه وريتو لكم، مشات 2 مع 2 مشات 3 مع 3 بقات ليا 4. الا لاحظتوا هاد الربعه هادي هي اللي كاينه هنايا، ها هي يعني من البدايه هاد الربعه اللي كاينه هنا هي اللي خرجت لينا، لاحظتوها مزيان. ولاحظوا عاوتاني حتى هادي هاد الربعه اللي كاينه هنايا هي اللي خرجت لينا هنايا. دونك إلا عندي C1 parmi 4 c'est 4، C1 parmi n c'est n. عاوتاني كتعدي هنايا C3 parmi 4 c'est 4. شنو لاحظت هنايا؟ بأن هادو مفوتين غير بعدد واحد، يعني C3 parmi 4 ولا C4 parmi 5 ولا C5 parmi 6 ولا C6 parmi 7 وغادي هكا، كتعطينا ديما العدد كيولي كانوا هادو مفوتين غير بواحد. طبيعة الحال العدد اللي فوق يكون صغر من العدد اللي تحت، ديما كتعطيني هاد العدد اللي كيكون هنا. ها جوج ديال القواعد دابا لقينا هنايا. C5 parmi 5 هي A arrangement de 5 parmi 5 sur 5 فاكتوريال. اشنو هي A5 parmi 5؟ هي درنا A1 parmi n c'est n فاكتوريال، يعني هي 5 فاكتوريال sur 5 فاكتوريال. هادشي هذا معليش غتعطينا 1، يعني ديما كتعطيني كومبينيزون ايكال ا الا كان العدد اللي فوق بحال العدد اللي تحت، ماشي بحال هادي. الا كان العدد اللي فوق بحال العدد اللي تحت كيكون داك العدد كيكون فاكتوريال هكا. صافي مزيان. هنا مفوتين بواحد سي دو باراميتر تعطينا مباشره سي 3. دونك العلاقات اللي جبت من هاد الكومبينيزون ها مكتوب هنا C1 parmi n c'est n، C1 parmi n c'est 1، ها هي C5 parmi 5 عطاتنا 1، و C1 parmi n C1 parmi 4 c'est 4 هي n اللي كتكون هنا. et C ركزوا معايا مزيان، هنا n بلس 1 وهنا n. دونك هادي فايتها ديما، لا عفوا هنا n وهنا n بلس 1. دونك هادي كتكون مفوتين بواحد. دونك هنايا 3 هنا تولي 4، هنا عندي 5 هنا تكون 6 هنا تكون 7 هنا تكون 8. إلا عندك هاد المسألة هادي غتحط ديجا n بلس 1، يعني n و n بلس 1 غتحط نتا n بلس 1 صافي مزيان. ولا دير هنا n موان 1 وهنا n وتحط هنا n، ما عندهاش مشكل. المهم خصهم يكونوا مفوتين بواحد. دونك هنا يلاه حيدنا لا بارتي الأولى الثانية الثالثة، بقات لينا بارتي وحدة صافي نساليو مع الدينومبرمون. وديك الساعة يمكن لينا ندخلو للدرس ديال لا بروبابيليتي وغتفهم مزيان. غير حاولوا تشدو هاد العمليات هادو صافي. دونك اخر بارتي في الدينومبرمون باش يمكن ليا ندخل للدرس ديال لا بروبابيليتي. دونك اول حاجه خصك تعرف لي تيب دو تيراج. دونك لو تيب يعني نوع السحب اللي عندي هنايا. كيفاش هاد نوع السحب؟ ركزوا معايا مزيان. في الامتحان الوطني غادي يكون عندكم 3 انواع ديال السحب، يعني 3 تيب دو تيراج هما اللي كاينين. حاولوا تركزوا معايا مزيان. دابا انا غادي نحاول غنجسد لكم بشويه بشويه. هانتوما ركزوا معايا مزيان. انا عندي واحد الصندوق هنا، يعني اون يورن كونتيان مثلا 4 بول روج، 2 بول نوار et 2 بول بلانش. ركزوا معايا مزيان. قالوا لي عندنا واحد الصاك ولا صندوق، هذا صندوق شحال فيه من الكره؟ فيه 4 ديال الكرات حمرين، فيه 4 ديال الكرات حمرين، وجوج ديال الكرات كحلين، وجوج ديال الكرات بيضين، يعني كرتين بيضاوين كرتين سوداوين و4 كرات حمراء. مزيان. دابا غيقولوا لي شي شروط باش يمكن ليا نتعامل مع هاد الصندوق هذا. الشرط الاول غادي يقول لك بان هاد الصندوق هذا الكرات اللي غادي نهزو غير قابل للتمييز باللمس، يعني لي بول تيغي سون انديسيرنابل او توشي. صافي مزيان. هذه لا كونديسيون برينسيبال الاول، عقلوا عافاكم. دونك هاد الصندوق ولا كيس ولا ما كيهمناش، دونك نتا هاد الكيس هذا فيه كرات ولا فيه لي جيتون ولا ما كيهمناش، المهم نتا ملي يعطيك شي صندوق في الامتحان الوطني ولا شي كيس غتكون عندك واحد لا كونديسيون ضروريه. صافي غيقول لك هاد الكرات المسحوبه، الكرات اللي غنهزو من هنا
راه ما خصناش نميزو بيناتهم، ما تكونش شي وحده نضربو له كنعرف انا الخضر كيفاش داير ولا الحمر كيفاش داير، لا كلهم عندهم نفس الشكل. صافي مزيان. ها وحده يعني نكتبوا هاد لا كونديسيون عطاكم، ها هي كونديسيون نيميرو 1. لي بول تيغي ها هما لي بول تيغي مالهم سون indiscernable d'accord ou touché. Ça fait mal. Donc les boules tirées sont indiscernables au toucher. Ça fait donc نجيو هنا. دونك الكرات مسحوبه قلنا غير قابله للتمييز باللمس. هذه الكونديسيون الاولى. الكونديسيون الثانيه غادي يعطونا فيه تيب دو تيراج، يعني هما اللي غيقولوا لك اش من تيب غتخدم به نتايا. صافي مزيان. يعني انت خصك تسمع هنا دي فراز هما اللي يخليوني نعرف اش من تيب دو تيراج. دابا ركزوا معايا نشوفوا النوع الاول. غيقولوا لي اون تير او هازار، يعني عشوائيا اون تير او هازار سيمultanément مثلا دو بول. فرضوا علينا نهزو جوج ديال الكرات، قال لي نسحب عشوائيا وتأنيا يعني في آن واحد كرتين من الصندوق. صافي مزيان. باش نهزو هاد جوج كرات من الصندوق كيفاش هاد تأنيا كيفاش سيمultanément، يعني غادي تقلب يدك في الصندوق ومعنا ما كنشوفوش في الصندوق، يعني ما كنشوفوش اشنو في الصندوق، شنو الزينه. الصندوق عارفين اشنو فيه، ولكن ملي بغي نهز بحال القرعه ما نشوفوش اشنو كنهزو. صافي مزيان. ملي غادي تهز قال لك هز جوج ديال الكرات، هما اللي فرضوا علينا غنهزو جوج ديال الكرات، ولكن هاد جوج الكرات اللي غادي نهزو كيفاش الطريقه ديالو؟ غنهزوهم دقه وحده. يعني تقدر تهزهم من البلونش، تقدر تهزهم من النوار، تقدر تهزهم من الغوج، تقدر تهز الغوج والنوار، تقدر تهز الغوج والبلونش ولا البلونش والنوار، يعني كاين بزاف ديال الامكانيات. صافي مزيان. دونك الهدف ديالي هو الا سمعتي اونتيا او هازار سيمultanément راه غنهزو هاد جوج ديال الكرات، غنخشي يدي هكا في الصندوق جوج كرات دقه وحده هزينا وحطيناهم، رجعوا ولا ما ترجعوش ما كيهمناش حنايا. دونك هذا كيتسمى السحب، يعني في آن واحد، يعني نسحب عشوائيا وفي آن واحد. صافي مزيان. هذا نوع السحب الاول. ركزوا معايا مزيان. يعني هاد الكرات هادو ماشي الزينه الاولى عاد الزينه الثانيه، هنا دقه وحده. دونك هاد النوع الاول كيتسمى ليا تيراج هو سيمultané. ملي كيكون عندك تيراج سيمultané كنخدمو التمرين كامل بالكومبينيزون اللي وريتكم قبيله، يعني سي بي بارمي ان تيل كو بي انفيريور او ايكال ا ان. وانت وريت كيفاش تحسب الكومبينيزون، يعني غادي تخدم هاد الكومبينيزون. كيفاش غنخدموها هنايا؟ فين هو بي هنايا؟ بي هو جوج، ها هو جوج كرات هي بي. شحال من كرة عندي هنايا؟ كاينين 8، يعني غدير سي دو بارمي 8. هزينا جوج ديال الكرات من بين 8 ديال الكرات، هذه هي سي بي بارمي ان، يعني بي هو العدد ديال الكرات اللي كنهزو و ان هو العدد ديال الكرات اللي كاينين في الصندوق. صافي مزيان. كاينش مشكل. هنا الترتيب غير مهم، يعني inimportant. صافي مزيان. يعني الترتيب هنا غير مهم. علاش؟ حيت كنهزوهم دقه وحده، ميمكنش نقولوا راه نهزو البلونشي الاولى وهذه هي الثانيه وما اصلا هزيتهم دقه وحده حتى وحده ما سابقه الاخرى. مزيان. النوع الثاني شوش غيقولوا لي دابا؟ اون تير او هازار سكسيسيفمون اي سون ريميز. اون تير او هازار يعني عشوائيا ضروري كامله فيهم. اون تير او هازار سكسيسيفمون اي سون ريميز، يعني نسحب بالتتابع وبدون إحلال، يعني بدون تكرار، يعني بدون إرجاع الكرات المسحوبة إلى الصندوق. يعني ما نعاودوش نرجع الكرات اللي هزينا، ما نعاودوش نرجعهم للصندوق، ولكن بالتتابع. كيفاش؟ يعني هنا السحب كيتبدل. قالك تهز جوج ديال الكرات ولكن تهز الاولى عاد تهز الثانيه، ما تهزهمش دقه وحده. صافي واضح.
يعني تقدر تهز الاولى نتاع روج والثانيه تكون نوار، ولا تقدر تكون تهز الاولى بلونش والثانيه تكون نوار، ولا تقدر تهز الاولى نوار والثانيه حتى هي نوار. المهم كنهزهم بالتتابع الاولى عاد الثانيه. كيفاش غنهزو الاولى؟ نخلطو الصندوق، نهزو الاولى، شفنا شنو هزينا نضعوها جانبا، ما نعاودش نرجع للصندوق حطيناها، غنعاود عاوتاني نخشي يدي في الصندوق نقلب نهز كره ثانيه. ها نهز جوج كره صافي نحبس. يعني هنا هزيت جوج كره ولكن ماشي دقه واحده، الاولى عاد الثانيه وحطيناهم ما عاودناش رجعناهم للصندوق. هذا النوع ديال السحب قلنا عنده سميه اللي كتسمى تيراج، ها هي سكسيسيف اي سون ريميز. هما اللي غايقولوا لك في التمرين صافي مزيان. تيراج سكسيسيف اي سون ريميز. حاولوا عافاكم تركزوا معايا مزيان. ملي كيكون عندنا النوع ديال التيراج كنخدموا التمرين كامل بارونجمون، يعني ارونجمون دو بي اليمون parmi n élément tel que p inférieur ou égal à n. صافي مزيان. يعني شحال من كره عندنا؟ جوج. ها هي من بين شحال؟ من بين 8. يعني ارونجمون دو 2 éléments parmi 8 éléments. صافي مزيان. هنا الترتيب مهم، هنا الترتيب امبورطون. علاش الترتيب هنا مهم؟ حيت انت كتهز الكره الاولى وعاد الثانيه. يعني الا هزيتي البلونش ونوار باش عرفتي نتايا غادي طيح في الاولى بلونش والثانيه نوار. وعلاش ما تكونش نوار هي الاولى والثانيه بلونش؟ يعني هنا الترتيب خصنا نردو ليه البال. يعني هنا كنوصلو التمرين نوريك كيفاش تحسب هاد لوردر هذا، يعني لو كوفيسيون دور كيفاش كيتحسب. صافي عنده طرق غنوريكم لا ميثود افيكاس باش نخدمو. غنمشيو دابا النوع الثالث ديال التيراج. غايقول لي دابا اون تير او هازار سكسيسيفمون اي افيك ريميز. يعني دابا قال لك ملي تهز الكره الاولى عاد الثانيه باقي التتابع كاين هنايا، ولكن غنهز الكره الاولى نشوفها ونعاود نرجعها للصندوق، نهز عاوتاني الكره الثانيه نشوف شنو هزيت ونعاود نرجعها للصندوق. يعني بتكرار، يعني بارجاع الكرات المسحوبه الى الصندوق غنعاودو نرجعهم. الكره اللي هزيتي شفتي عاود رجعها. يعني هنا يمكن يكون تكرار. دونك هذا النوع ديال السحب كيتسمى ليا تيراج سكسيسيف داكور اي افيك ريميز. يعني هنا سكسيسيف يعني الترتيب هنا مهم بجوجهم امبورطون. صافي مزيان. هنا عندي ترتيب مهم وهنا الترتيب مهم، هنا الترتيب غير مهم ان امبورطون. هنا باش كنخدمو ماشي بالكومبينيزون ماشي بالارونجمون، كنخدمو هنا بالبويسونس. عقلوا عليها عافاكم. الدرس ديال البويسونس ان على بويسونس بي. صافي مزيان. ان على بويسونس بي. شنو هي ان؟ هما هاد الكرات اللي كاينين هنا في الصندوق. شحال كاينين هنا؟ 8. صافي مزيان. يعني كاينين 8 ديال الكرات. شحال هزينا منهم؟ هزينا جوج، يعني 8 أس 2. شحال 8 أس 2؟ هي 64. يعني 64 بوسيبيليتي عندك. هذا كيتسمى لو نومبر دو بوسيبيليتي جينيرال. يعني شحال عدد الامكانيات بصفه عامه. صافي مزيان. لقينا 64 امكانيه. يعني تقدر تهز هادي وهادي ولا هادي وهادي ولا هادي جوج خطرات ولا هادي جوج خطرات ولا هادي وهادي ولا هادي وهادي ولا هادي جوج خطرات. الا بقيتي تحسب هكا غتلقى 64 امكانيه عندك. صافي مزيان. حنا فهمنا دابا شنو هو ان. وهنا في هذه الحاله يعني تقدر مثلا غير البلونش تقدر تهز مثلا منها جوج خطرات، ولا قالوا لي هز 3 الكرات نقدر نهز منهم 3 واخا هما كاينين جوج. علاش؟ حيت كنعاود نرجعها. كتهز كره وكتعاود ترجعها. هي تقدر تهزها هي نيت، عاوتاني الا رجعتها تقدر تهزها هي نيت، ولا رجعتها تقدر عاوتاني تهزها هي نيت، تقدر تهزها حتى 60 خطره. يعني هنا ما كتبناش بي انفيريور او ايكال ان، كاع ما كتبنا هاد المساله هادي. صافي مزيان. يعني تقدر مثلا انت عندك غير كره بلونش وقال لك هز من 4، تقدر تهز من 4، ما كاين حتى شي مشكل. يعني كتبت هنا بي انفيريور او ايكال ان، هنا ما كتبتهاش. علاش؟ حيت كنعاود نرجع الكره للصندوق. عقلوا على الانواع ديال السحب الله يرضي عليكم. هنا سالينا الدرس ديال دينومبرمون. هادشي اللي خصكم نشاد فيه، هو راه كاين فيه ما يدار، ولكن حنا حاولنا غير نعطيو ليسونسيال باش يمكن لينا ندخلو الدرس ديال لا بروبابيليتي. صافي مزيان. حتى الفيديو اخر ان شاء الله ونعطيكم البدايه ديال البروبابيليتي ونكملوا ان شاء الله.